واو، قالوا لنا جلوبال فارمز. فكرت مزرعة صغيرة بيعملوا لهم كم صندوق التفاح. واو، جلوبال فارمز. أنا مش شايف شي بهالكبر قبل إلا على نتفليكس. اهلا وسهلا فيكم انطوني مارك. انتم اليوم موجودين بالمزارع العالميه جلوبال فارمز. نحن مزرعه مثل ما انتم بتقولوا على طول بقلب الصحراء، محاولين جزء صغير من الصحراء لاخضر. المزرعه هي بتنتج بيريز. نحن اكبر مزرعه بننتج بيريز بالامارات. عندنا ستروبري، راسبري، بلاك بيري، بلو بيري، وحتى عندنا فيجز. كله هيدروبونيك، كله أنظمة مهمة كتير ومتقدمة لحماية البيئة. رح تشوفوا كل شيء، كيف نحن بنشتغل بالفرتيلايزر، كيف نشتغل بالبست كنترول، بالاي بي ام، كيف بنجيب اعداء طبيعية ياكلوا الحشرات، كيف نستعمل البامبل بيز كرمال يعملوا بولينيشن. رح تشوفوا الاستدامة او السستينابيليتي عنا. ببلش نهارنا سوا. اهلا وسهلا فيكم. خبرني انت وجورج شو قصة؟ انا وجورج شو القصة؟ هلا نسي 100,000 خبرية. نحن اثنيناتنا من جبال، اثنيناتنا من جبال الجرد يعني شوي. اثنيناتنا تعلمنا بذات المدرسة، بعدين اذا بدك بذات الجامعة، ونسي كل هول. عرفت كيف؟ درسنا 5 سنين سوا روتراتات له علاقة بشيء كتير شخصي، هلا ما فينا نخبره هيك. نسي كل هول. احنا عن جورج لانه بركة هالخبرية يعني بحد زعل العالم او هيك، بس انا عم بعطي رايي. يعني انا بالنسبه لي في كل مهندسين زراعيه مطرح، في جورج مطرح. جورج دكاش انا لإله هو المهندس الزراعي الوحيد اللي انا بساله اسئله لما انا بكون ما بعرف. فيرست امبريشن استاذ. اخوات شو فيرست امبريشن؟ 250,000 متر مربع. قد كم ضيعة، كم دزين الضيعة بلبنان. ببلش كوريدور ما بيخلص. 800 متر. واو، ماشيين على 800 متر. لا مش معقول. مثل ما قلت لكم نحن هون بنشتغل كتير سستينابيليتي. وقت عم نحكي سستينابيليتي بنحكي مش بس بيئة وطبيعة، بنحكي كمان إنسان. بيئة وطبيعة أول شيء، نحن ما بنكب شيء على الأرض. يعني الفيرتيلايزر يلي بنحطهم مع إنهم كتير قليل وأكتريتهم أورجانيك فيرتيلايزر، إذا ملاحظ الكيس مثلا كل هالكيس كلها مقطحة. الزيادة المية اللي بنحطها بقلب الكيس عبر هيدي النقطات، عبر هيدي البيكيات، تنزل بهالفونت اللي هون بهيدا المجرى. هيدا المجرى بيصال على اخر الجرين هاوس، تتجمع المي وبينعمل لها ريسايكلينج مره واثنين وثلاثه واربعه. بهالطريقه بنوفر تقريبا من 30 ل 40% من المي. يعني معناتها من 30 ل 40% من كل المواد يلي بنحطها، اللي هي اصلا اكثريتها طبيعيه. كمان بنوفرها، ما بنكب شيء بالارض نهائيا. اذا ملاحظ في فاصل كثير كبير بين الارض، بين التربه او بين الرمل وبين المزروعيه. يعني بنجرب انه ما يكون في كونتامينيشن من التراب كرمال ما نضطر نستعمل ادويه. هيدا عم نحكي سستينابيليتي مع البيئه، انه بنوفر المي، بنوفر قد ما بنقدر دخول المواد على الزرع. سستينابيليتي مع الانسان. لاحظ نحن تقريبا على 80 سم القطر، يعني عمالنا كلهم بيقطفوا هن مرتاحين، ولا عامل بيضطر يوطي، لانه عاده مزروعيه الفريز كلها بتكون على الارض 20 سم على الارض. العامل بده يضطر يوطي ظهره الى اخره. هذه كمان بنقدر نحكي مع سلامه الانسان. يعني لقيت وحده شكلها حلو وسكسي، بتقولوا فريز زرعوا الصحراء. فريز بالصحراء بشي كتير نظيف، كتير نيت، كتير بروفيشنال، من اداء التفاصيل، الكيس، الشبك، السقايه، النظافه، السقف، الهواء المسقع بفوت من هون لهون، واذ بيطلع لكم هيك نتيجه. صوتها حلو، جوسي، اكستريملي سويت. فريز ريل فريز، مش وانا بي فريز. فريز تبع الضيعه بالصحراء. امبرسيف. لا تغيرت الدنيا يا ولادي، تغيرت الدنيا. جورج تفاصيل الحديده، الشبك، الكيس، ادق التفاصيل. ليش؟
الكيس هو معمول من كسر جوز الهند، كوكوبيت. هذا الكوكوبيت هو بس سبسترات او سبستريت يحمل الجزر يلي بتعيش يلي الستروبري مزروعه فيه. يستعمل كمان لكل الخضروات، يستعمل كمان للتوميتو، للكيوكمبر الى اخره، لكثير اشياء ثانيه. يعني هو مجرد سبستريت نحن بنستعمله كروت هولدر لا اكثر ولا اقل. مثل ما قلنا الحديد هو بنشز، هاي البنشز بتعمل اعاده تجميع للمي الزايده يلي من بعد الري. الشبك شو بدي خبرك عن هي الشبك؟ نحن وصغار نسمع انه لا احد يدلل ابقاره كما يفعل الدنماركيون. نحن هون ندلل شتولنا. يعني اذا ملاحظ ندلل الفراس. طبعا اذا ملاحظ الفراس قاعد على هذا الشبك كرمال يكون مهوى من كل الميلات، ما يكون عنده امراض، ما يكون عنده مشاكل، ما يدق بالتراب، ما يدق بالمي اللي نازله بهالفانت. يعني هيدي طريقه كرمال انت تاخذ المحصول 100% بانظف طريقه ممكنه، من دون ما يكون داق بشيء يعطيه حيلا بكتيريا او حيلا هريان او شيء من هالنوع. يعني عم ندلل الشتول تبعنا. انت لاحظ الدلال، لاحظ الخضار. اذا بدي فرجيك كمان هون مثلا شو بنعمل، هذا كرمال نقلل ماكسيموم رش المبيدات، مع انه نحن كثير قليله برضه بنقللها اكثر واكثر. بنجمع بنحط هيدي الالوان، هيدا ستيكي تراب بنقله اللي هو بلزق بتجي الحشره، لانه الحشره بتحب اللون الاصفر اكثر شيء والازرق، اكثريتهم الاصفر وبعضهم الازرق. بنحط هيدا هوت ترابس هون كرمال الحشرات يجوا يقربوا، يكونوا اتراكتد له ويعلقوا على هيدا التراب. اذا بتلاحظ في كثير انواع حشرات مختلفه موجوده على الترابس. هيدي طريقه من الطرق اللي بنستعملها لمكافحه الافات الزراعيه والحشرات الزراعيه من دون اللجوء للادويه. ليش نحن هلا مسقعين وحاسين بحراره كثير متدنيه؟ نحن لانه واقفين حد شيء اسمه كولينج سيل ديك او كولينج باد او اللوح الكرتوني للتبريد. هو جزء من ما يسمى من منظومه التبريد الصحراوي. التبريد الصحراوي بسموه صحراوي لانه يعتمد بالصحراء، بالزراعه الصحراويه. هو مؤلف من كرتون بسمكات مختلفه من 10 15 20 سم حسب الديزاين وحسب الطبيعه وحسب المنطقه. على هذا الكرتون اذا بتشوف فيه تجويفات وبينكب عليه مي. هلا مثلا في مي، اذا ملاحظ هذا مثلا ما في عليه مي، هذا في عليه مي. هذا المي تيجي ريسايكلد، هاي الووتر تنزل بترجع تتجمع وبترجع تطلع مره ثانيه. البومب على طول بتكب مي، البومبس بتكب على طول مي على الكرتون. مقابلنا اذا بتصور دغري هونيك في المراوح. هودي المراوح بيشفطوا الهواء عبر الكرتون من الجرين هاوس. بيخلقوا اذا بدك نيجاتيف بريشر بقلب الجرين هاوس، بخلوا الهواء يدخل عبر الكرتون. هيدا الهواء بيحمل معه رطوبه بارده، بياخذ كالوريز من قلب الجرين هاوس وبكبهم برا. بس ناخذ كالوريز من جوا ونكبهم برا على مدار الوقت، على مدار الساعه بنكون نحن عم ننزل حراره البيت الزراعي. يعني بيعتمد هذا الموضوع على الكرتون والمي والمراوح. هذا اسمه التبريد الصحراوي. كثير حلو. اول شيء كيف بيتغنجون عن جد فعلا هول الشبك كيف محطوطين، كيف وحده حد الثاني كانه واحد اجى مشطهم تمشيت. بس جورج كنت عم بسالك سؤال قبل شوي، بالفراز اللي بنشوفهم بلبنان ولا مره شفت ورقه هالقد كبيره، هل هن لها علاقه بنحن وين او لا غير نوع او فرايتي؟ هذا بنقول له نحن بالفرنساوي افي فاريتال او الصنف هو بيخلي هذا الشيء يصير. يعني رح نفوت على غير جرين هاوسز فيهم غير اصناف، الورقه اصغر ونازله نزول على الحبه. من هاي لهاي قد وقت؟ من الزهره لتقطفها بدك 4 أسابيع. يعني هاي الزهره بعد 4 أسابيع. هو زيته بالطبيعه 100%. بالطبيعه شوي صغيره اكثر حسب الحراره يعني، بس هون بالحراره الموجوده 4 أسابيع من الزهره، 3 أسابيع من الحبه الكبيره، من الحبه الصغيره، اسبوعين من الحبه الكبيره. هاي بنقطفها هذا الاسبوع. يعني مره بالشهر في تيرن اوفر كامل 100% من الزهري. اوقات الازهار بتاخر اسبوعين 3 حسب الطبيعه. لا اسم الله عن جد لونهم. هي بنقول لها باتر فلاي. لونهم هي بنقول لها باتر فلاي ستروبري. اوكي. في ناس كثير بيرغبوها تجاريا لانه كثير حلوه. هن 2 ستروبري مع بعض. لونها، شعراتها، حبوبها، شكلها، وقفتها سكسي لا؟ وطعمتها بالاخر. هاي انا نعيم عزار. اللي بناخدهم بالجامعه 3/4 ثيوري، ما بنشوف شيء اللي عم نشوفه على الارض unless بناخد هالاكسبيرينس. عم ناخد فروت كثير طيبه، شفتوا الشيب تبعها وشفتوا كيف عم نغنجها ونهتم فيها. هول شو مايونيز كاتشب شو خبريتهم؟ هودي ساشيات. هذا اسمه سبايكل التيمايت. هيدا نوع من الحشرات يلي هو كمان مايت، يلي هو كمان اكاريان. بيطلع من هذا القدح اذا هون
بيربى بقلبه هون جوا بقلبه في مثل قش، بيطلع وبياكل الحشرات الضاره يلي هن المايت الضارين او الاكريان او الماء او بنقول نحن بالعربي الاكاروز يعني. اكروس. وهيدا هيدا اهم شيء. كل هيدي الازهار اللي شايفها هون ما لها عايزه اذا هيدا القفير مش موجود. هيدا قفير نحل، قفير نحل طنان. بقلب كل قفير في 48 نحله كمان من هولندا. اختصاصه هيدا النحل بس تلقيح الزهر، يعني بتجي على الزهره تحط البولان بقلب الزهره كرمال يصير في عندنا الفروت. من دونه بكل هيدي الجرين هاوس ما في ولا حبه من دون هذا القفير. يعني شيء كثير حلو ايه، يعني عم نشوف كيف اللي حكى عنها قبل سستينابيلتي قد ما فينا هول هن يقتلوا يعني حشرات الضاره، وهول نعتمد عليهم للتلقيح، وشغله رائعه يعني. انا بحب اعطي البرسبكتيف من انسان منه خبير زراعه. بنعرف نحن ان كان بالكتب ان كان بالمدرسه شو كنا ندرس انه لازم الحشره تيجي من محل معين والموسم، ولازم النحله تيجي واذا ما اجت وننتبه. واذ بكتشف نهار عن نهار انه في كيس للحشرات وفي علبه كرتون للنحل، ومش ضروري يكون النحل تبع العسل لانه ما بدهم يعملوا عسل هون. هيدي النحله البامبل بي مش السياره يلي هي بعد 45 نهار بتموت. تفاصيل تطور الدنيا لوين صارت لوين صارت لوين صارت لوين صارت. نحن هون بالهيدروبونيك زراعه توب نوتش. شو بعد فينا نقول؟ قرشتها روعه واخوات. هيدي هي. انطوني مثل ما كنت عامل لك قبل، مثل ما كنت عم خبرك، كل الشيء اللي عم تشوفه هون هو عمره بس سنتين. هو عمره من جولاي 2020، من 17 جولاي تحديدا حطينا اول حجر اساسي. خلصنا نحن وصرنا زارعين سنتين ورا بعض. زرعنا اول شتويه وهيدي ثاني شتويه. كنت عم اقول لك قبل، عم خبرك نحن عن الجروب تبعنا اسمه E20 انفستمنت. هو مجموعه شركات من بيناتهم الشركه تبعي اللي هي جلوبال فارمز، بيناتهم الشركه ثانيه اللي هي بتعمل ديفلوبمنت اسمها اجريتك. في شاب كمان رح يحكيك بعد شوي اكثر عن اجريتك بالتفصيل. انا بقول لك انه نحن كذا شركه بتعمل ديفلوبمنت يلي اسمها اجريتك، شركه بتعمل اوبريشن اسمها جلوبال فارمز، وشركه اخر شيء بتبيع المنتوج يلي بيطلع بجلوبال فارمز يلي اسمها فريش بيك. شوفوا شيء جميل جدا. تفضل. صرنا هون ببو راسبيري عمد النظر. راسبيري، شو الفرق بالصعوبة بالشغل بينه وبين ستروبريز؟ الراسبيري تريكي اكثر. الراسبيري شتلته اصعب شوي، اسرع بكتير، يعني حيلا غلطه فيه بتبين دغري. مشان هيك الموسم كتير سريع والنمو كتير سريع والقطف كتير سريع. يعني اذا ملاحظ هي الكميات كلها هيدي خلال 6 اسابيع بتنقطع. الاسبوع الجاي لازم نبلش 6 اسابيع بنفوت حنشوف احمر. الاسبوع الجاي بنبلش، بعد 6 اسابيع بتلاقي كل شيء خلص. بهال6 اسابيع بتلاقيه كله عم يحمر. هودي بيجوا افواج ورا بعض وبيخلص دغري. خلص في شغله ما حكينا عنها، انه في شغل في تعب. يعني هول كل اخر سنه بيروحوا كومبوستنج تراك تزرع عن جديد، كونتينوس بروسس. هذا كله هيدروبونيك مثل ما شايف. نحن الشتله بتجي بهيدا البوت بنطورها بنكبرها، بناخذ منها الفروت وبعدين لبرا بروح اكيد كومبوست نجيب غيرهم. نحن مثلا بغير بلدان، لانه هيدي شتله اصلا بتحب المناخ المسقع، يعني بغير بلدان الشتله بتبقى 3 سنين بتعمل 3 سايكل ورا بعض. نحن عندنا ما لنا مصلحه نتركها كل الصيف لانه الحراره بتطلع كثير عاليه وهي كثير بتتعذب وتكلفنا كثير، مشان كل سنه بنغير الشتله. حلو، ندوق. ديليشس. بتبلش سويت وبعدين نكزه اسيدك، منا حامضه. بيوتيفul جوب. فكت فرطت واحده. لا بدها صوره لانه شيء ما بيتصدق. شيء روعه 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 حلوه، كأنه طالع بسهول أوروبا وأمريكا. وضروري فرجيكم ساعة نفتحها طلعوا قديش غنية. عم نلاحظ هون انه في منهم حاملين مشي ومنهم بسم الله رح نقطف بعد يومين. هيدا بالجرين هاوس رقم 12 انزرع على مرحلتين. الوحيد نحن بنزرع الجرين هاوس كله بنفس الوقت، بس هيدا ثابت لانه كان شويه شورتج بالبلانت. هول البلانت انزرعوا ب 6/11. نحن الاسبوع الجاي بلش قطف على الخفيف، الاسبوع اللي بعده هيوج. عنا تقريبا من هيدا البيت حوالي طن راسبيري بدنا نشيله هيدا البروجرام. بينما
هيدي البارت للاخر زرعت ب 7/12 يعني 31 نهار من بعد. انتم فيكم تعملوا هيدا لتعملوا ديكالاج بالسوق 100% وهلا بيطلع كل الانتاج مع بعضه ما في حدا بيقدر يبيعه. عندي سؤال من وقت ما فت لهم بدي اسالك اياه، هو عمرهم سنه سنتين ثلاثه ولا انتم بتجيبون كبار بتربون؟ نحن بنجيبها الشتلة بو في 3 كان بقلب عود. هلا رح اصورهم بيكون عمرها 8 شهور 9 شهور من قبل. أوكي. باوروبا أوكي. تربى باوروبا، بنجيبها لهون خشب، بنطلع منها الفيجيتيشن، بنطلع منها الفروت وعلى الكومبوست. نحن هون عم نزرع بلاك بيريز كمان بالصحراء. اذا ملاحظ نحن هلا بالوقت الازهار وفي بعض الثمار يلي عقدوا كمان بنعتمد مثل ما بنعتمد وين ما كان على البامبل بيز كرمال التلقيح. اذا بتشوف في يعني حوالي 3 أسابيع تقريبا هذا الفروت بينقطف. أنا سامر من أجريتك، وهلا أنطوني بدي خبرك يمكن أنتم شفتوا كيف الشتل المزروع. بدي أقول لك كل شيء ستراكتشر شايفه هون أجريتك بتركبه. نحن بالشركة فايتين بكل شيء خاصه اوتوميشن كلايمت كنترول. بتعرف انه نحن عم نزرع بالصحراء وبالصيفيه الحراره بتوصل يمكن اكثر من 45 درجه، فكيف معقوله النبته تعيش اذا نحن ما عندنا كلايمت كنترول مزبوط؟ مثل ما عم بتشوفوا فوق في عندي هيدا الشيء يلي بس يكون عندي انا راديشن كتير عالي، حراره شمس كتير قويه، اوتوماتيكلي بيفتح حتى يخفف قوه الشمس وحديه الشمس على الشتل. وبذات الوقت اذا بتلاحظ عندي باخر الخيمه باد، عندي هون شيء بنسميه التبريد الصحراوي، يعني عندي بادز من هونيك بينزل عليهم مي، ومن الجهه الثانيه عندي مراوح كتير قويه بتسحب هيدا الهواء وبتبرد وبتخفف لي الحراره بقلب الخيم. بهالطريقه بكون عم بقدر سيطر على كل شيء خاصه بالحراره والرطوبه حتى بقلب الخيمه، كرمال قادر انتج بنص الصيفيه وشتلي يبقى عايش. وانطوني كل حدا حابب يعمل مشروع لازم يعرف انه التيم تبعنا منوع، عندنا مهندسين زراعيه، سيفل انجينيرز، مهندسين اختصاصهم بلان ورسم خرائط، نعمل الديزاين المناسب لكل منطقه ولكل ارض ولكل كروب، لانه هيدا السر انك تقدر تنجح بهيك كلايمت، بهيك طبيعه طقس. يلا طقت. شو الشعور؟ شو الشعور؟ حاسس حالي سايق فيراري. هالفيراري هون ليك حلوه وعم نسوق شو ستروبريز بالصحراء. ليك شو؟ ستروبريز؟ لا بدنا نجيب باريز اغلى. ايه بس ما بترجع عن ارياه. ايوه. مرحبا بكم في جلوبال فارمز. جلوبال فارمز شركة تأسست عام 2020. أهم شيء أن نجحنا في زراعة أنواع متنوعة من الفواكه للمرة الأولى على مستوى الدولة ودول مجلس التعاون. الحمد لله قدرنا ننتج في مشروعنا هذا اللي هو في الروضة في العين في 25 هكتار، قدرنا ننتج حول 800 طن من الفراولة والتوت الأحمر والأسود والأزرق. هدفنا هو إنتاج أجود أنواع الفواكه الطازجة المزروعة محليا في دولة الإمارات، وتسويقها طبعا وتغطية حاجة السوق. وحاليا مشروعنا هذا فيه أصناف فريدة، وطبعا الزراعة كلها مثل ما تشوف الأنظمة من الأنظمة الحديثة الذكية. طبعا الفريق اللي عندنا نخبة من متخصصين ذوي الخبرة الواسعة والمتراكمة. منتجاتنا طبعا تسوق في كارفور ولولو وسبار، بالإضافة لمحلات التجزئة، وبعدها تصدر للمملكة العربية السعودية ولدولة الكويت. قاعدين كلهم هونيك مشغولين، وقلت باخد هيك شوية وقت لحالي، مش معقول شو طيبين. loaded with water. فريش جوسي. عزيز انتو هونيك؟ ايه كمشني طيب تبروق. ما كنت عم باكل وحدي، كنت بس عم بقول لهم انه طيبين كثير، بس عم بقول لهم انه طيبين. انا فكرت لك شو مخبى شو عم يعمل. لا مش عم دوق بس تركتك هذا. مثل ما سبق وقلنا لكم، اجريتك هي الديفلوبر تبع المشاريع تبع جلوبال فارم. ومثل ما عرفتوا كمان انه نحن ابدا ما بنستعمل اي مثبتات عقد واي هرمونات حتى نحن نحفز الفروت يكون منيح ويكون عندنا احجام ونوعيه ثمار جيده، نتكل بس على البامبل بيز.
النحل الطنان بيعمل بولينايزيشن بطريقه كتير طبيعيه. ونحن عاملين بارتنرشيب مع كوبرت يلي هي اهم شركه عندها كل الاعداء الطبيعيه واهم انواع النحل الطنان كرمال البولينايزيشن. يعني نحن اذا شفنا عنا بالمشاريع اي مرض او اي مشكله ما بنركض منرش، بنتدخل بالمبيدات الخفيفه بس وقت اللازم ووقت الضروره. كل شيء بتعوزوه بالنسبه للبايو بيستيسايد والامور يلي نقدر نستعملها بالمكافحه المتكامله نحن موزعين على صعيد كل دوله الامارات. وممكن نحن نجيب سوليوشن، لانه بتعرف لما نكون عم نستعمل ناتشورال انيميز مش حيلا مبيدات فينا نستعملها. وهيدا كمان بلا ما ننسى الفرتيلايزرز يلي هن كثير نوعيه ممتازه، والسيدز المؤصله والشتول المؤصله لاحسن انتاج. من بعد ما فتنا على 1000 متر تقريبا 900 وشوي متر، مشينا من اول للاخر، كلهم ستروبريز، كلهم بيريز، ستروبري، بلوبري، بلاك بيري اند سو اون. وهلا شوي الموسم بلش يقرب وظهرنا لبرا. رح تشوفوا الرمل، كنت عبالي نشوف الرمل سوا، زرعوا الصحراء. ومن هون رح نلف ورح تشوفوا وراي شو كل هالخيام زرعوا تين بالصحراء. يس، او ماي جاد، او ماي جاد. هذا مثل ما شايفتين الفرايتي اسمها براون تركي. هيدا التين كمان مزروع هيدروبونيك بالكيس. اذا ملاحظ كل شتله بنطلع عليها 4 فروع، وهي ال4 فروع بتحمل يعني مثل ما المزارعين يلي بيزرعوا بندوره وخيار وفليفل رح يفهموا علي دغري، مثل كانك زارع بندوره نفس الشيء. بتنزل لها خيط للشتله وبتطلع على الخيط لحدود تقريبا مترين ونص. بنكون تقريبا شلنا كيلو لكيلو ونص، اوقات 2 كيلو من كل ستام. وهذا الفروت موجود بعد حوالي 40 يوم تقريبا الحبوب الكبيره كلها بتنقطف. كيف عم تحمل حراره هالقد؟ نحن هلا اقل شوي حراره، وبشهر 6 و7 و8 بنكون عاملين لها برونينج يعني بنردها على الارض تقريبا 5 سم فوق الجذع الاساسي. بتبلش تفرخ بالصيف، بتشد مزبوط بالخريف، وبتعطينا انتاج السنه الجايه ان الله راد من شهر 12 لشهر 4 5. السنه هيدي اول زرعنا تقريبا بشهر 10. رح ناخذ انتاج يعني نص 2 3 و4 و5. السنه الجايه بناخذ انتاج اكثر. وهون ما بيتغيروا مثل الباريز؟ لا، هاي بتبقى 10 سنين. صحراء 100%. صحراء، صح. صحراء، تراب، قاسي، رمل. صح. بليز قلي كيف، قلي شو انطباعاتك؟ انا بدي اسال لك من زمان قبل ما نجي لهون، انا مهندس زراعي ما بقى هو يعني، مع انه احنا اكيد بنحبذ الارض ونحافظ على الارض وعلى التربه ونخليها عايشه، بس ما بقى بياثر عليه اذا اي تراب عم تزرع باي مناخ، لانه تتعلم مش هيك اسمه مهندس زراعي كيف تتحكم بالتقس، كيف تتحكم بالتربه، كيف تزرع هيدروبونيك. رح لك اياها مثل ما كنا بنحكي هلا من شوي. انا بحب توقف حدي انطونيو. تين بالصحراء. تخيل انا قاعد بالصف عم بعلم تلاميذي في كور اسمه كروب برودكشن، عم بقول لهم اليوم نتعلم كيف نزرع تين بالصحراء، انه احنا بلبنان بيضحكوا علينا. ما بصدقوا. بحس انه بحسوا في يعني انا بعرف انه بيقولوا التين مثلا باي ضيعه احسن من اي ضيعه، لانه علوه، لانه شتت مدري كم نهار بالسنه، لانه قطع فيه اكثر، صار بولينيزاسيون حلوه، لانه الهوايات حلوين بالبحر او من ميله البقاع. حتى بالبقاع بيقولوا التين ما بيزبط لانه بدك يكون في جبل بالصحراء. ولا واو. بتعرف هيدا المثل طلعت سلتها بلاتين؟ خبرنا عنه. انا بخبرك عنه بعدين، بس انه انه ليك. اوكي، طلع في تين. امبرسيف يعني، هلا يعني عن جد امبرسيف. بس عندنا سؤال، هلا هيدا الشيء يعني غالي، نعم، فبكلف، فانت عندك مثلا معايير معينه، مش ضروري بالتين، مثلا بالبرز بالفريز قد ايه لازم تطلع بكل شتله؟ كيف بتصير الخبريه؟ طبعا اكيد يعني نحن بالبزنس بلان تبعنا وقت بنقرر نعمل هذا المشروع ما بنعمله هيك فور جرانت، يعني بنعمله كرمال ناخذ انتاجيه عاليه، لانه الكوست كثير عالي. هون نحن بندفع حق المي، الانرجي غالي، العماله، يعني التأس كله عم يشتغل ضدك، العوامل كلها ضدك، بقى كله مكلف. هل كله مكلف؟ ما بيقولوا لازم يكون في انتاجيه عاليه، والا ما بيكون المشروع
يعني اقتصاديا عنده جدوى اقتصاديه. بس تبيعها بالسوق اللوكل هون غير انك تجيبها من برا، بتضلها اوفر تجيب من برا ولا؟ بالويندو اوف برودكشن الشتوي، يعني وقت بننتج نحن بالشتاء ما في مثلا اليوم ما في مثلا تنحكي ستروبري، ما في ستروبري غير بشوي بالمغرب، شوي بمصر، شوي بافريقيا الجنوبيه، باوروبا كلها انجا يكون في بيريز لهم هن، حتى بيستوردوا من مصر. مثلا مصر هي اكبر مصدر ستروبري بالشتاء للندن لبريطانيا ولاوروبا. بقى بالويندو اللي نحن عم ننتج فيه اللي هو الويندو الشتوي بالنسبه لنا شتوي، هو بتكون الاسعار غاليه. مشان هيك اذا بننتج بهذا الويندو نحن قادرين يكون ناخذ اسعار منيحه مع انتاجيه عاليه. يعني نحن وي ار بوشينج انه يكون عندنا افضل انتاجيه، اعلى انتاجيه ممكنه مع اقل كلفه، بس كلفه مش كثير بنقدر ننزلها. مشان هيك بدنا نعلي الانتاج ونعلي سعر البيع كرمال نكون اقتصاديا مربحين. ما شفنا بس كنا بقلب الخيام انه كل شيء عندي اياه شيد سيستم، كل شيء كولينج، كل شيء irrigation، كل شيء عندنا اوتوميتد. هون عندي انا الكنترول روم اللي عم تشوفوه وراي هو سيستم الري لكل خيمه لكل كروب بالبي بي امز، يعني بطريقه كثير دقيقه بنبعث لهم الغذاء يلي لازم لهم. ومن هيدي الغرفه تحديدا كمان بنتحكم بالشيدنج، بنتحكم بالكولينج. عندنا هون غرفه تحكم بالتفاصيل الممله للكلايماتيك كنترول وللإريجيشن، وهدول السوليوشن مثل ما حكينا كمان هن الحل الوحيد تنقدر ننتج بالمنطقه الصحراويه مثل اللي نحن فيها. بالصحراء عن جد. بس هالمره مش تين، فيك تصدق تين انه التين تطلع بلو بيري. شو هاي؟ ريل 1 بلو بيري، جوسي بلو بيري. واو اوف حامضة. very nice. ما شو بدي اقول. سبيشال نت هاوس اسمه كرافو سيستم للزراعات الصحراويه. ما بنعتمد على الكولينج اللي يلي شفناه بقلب الجرين هاوس، بنعتمد شوي صغيره على المانجمنت، على الكنترول اكثر، مانجمنت تبع الحراره والرطوبه عبر السقف. اذا بتشوف السقف بيفتح وبيسكر، وعندنا رش بخاخات مي، بنرش مي تنعطي مست سيستم كتير خفيف، يعني مثل فوجينج سيستم كتير خفيف كرمال نقدر نوطي الحراره. بنفس الوقت بننفس تنفيس السقف كرمال يطلع يعمل مثل شمينيه الهواء السخن ويطلع من البيت. ممنوع نقرب على الفروت من دون ما يكون. وين رايحين بلبونة؟ احنا هون بالباك هاوس. الفروت كله بينقطف بالبانت دايركتلي بقلب الجرين هاوس كرمال نقلل هاندلينج. هون بس العمل بيكون انه نحن بنحط البانت، نتاكد انه كثير منيح شكل مزبوط. اوقات بنضطر نزيد حبه او نشيل حبه لانه هيدي لازم تكون 125، هلا 122 ممكن نزيد حبه، وبنحطها على البيلت. على الاخر بتفوت بقلب الكرتونه مباشره على الكولد ستور. بيريز معروفين انه هن عندهم شيلف لايف كثير واطي، مشان هيك نحن بنضطر نستعمل شيء اسمه بري كولينج روم. بري كولينج روم بنضطر ننزل حراره الفروت يلي جاي من الجرين هاوس 25 27 30 درجه باسرع وقت ممكن لتحت الخمسه. من بعد ما الفروت يكون توضى بتاكدنا انه هو اب تو ذا ستاندرد بالنسبه للكلر للشيب، بنحطه بالكرتون، بندخله مباشره على البري كولينج تنزل حرارته تحت الخمسه. من بعد تحت الخمسه بناخده مباشره على الكولد ستور كرمال نحطه على درجه حراره من 0 ل 2 بانتظار انه يروح على السوق. كولد ستور 2.6 درجات. هون بنحط الفروت جاهزين انهم يطلعوا على الاسواق ماكسيموم، يعني 48 ساعه ماكسيموم.
نحن الوحيدين يلي عند دريسكول يلي قبلوا يحطوا لنا علم الاماراتي. دريسكول هي شركه عالميه موجوده بحوالي 20 بلد 30 بلد بالعالم. نحن بننتج بالامارات لدريسكول. الريحة هون مش معقول، هيدي شو؟ حاسس حالي قاعد ببراد البوظة. عبيت لنهار، مش معقول الريحة شو حلوة. كيو سي لاب بنعمل بهذا اللابوراتوار متواضع، بنعمل فحوصات للتربه، بنعمل فحوصات للمي. شو يعني للمي؟ نحن بنعطي بعض السماد الاورجانيك وبعض السماد اللي مش اورجانيك. بنقدر نفحص مباشره من المي اللي بتطلع من البوتس. اذا شفت انه نحن كل شيء في درينا، يعني في مي، في درينج بيطلع. هالمي بنجي نفحصها، بنتاكد الشكل اللي عم تاخذ هالسويت فيرتلايزر اللي عم نحطهم، هالاورجانيك فيرتلايزر، وشو المشاكل اللي عندنا. نقدر نفحص هون البي اتش، البي اتش، الاي سي، بنقدر نفحص النوترينت الموجودين. وكمان في شيء ثاني بنفحص البرودكت قبل ما يطلع على السوق. اهم فحص بنعمله عم يعملوا لي هلا يلي هو البريكس تيست. خبرنا الي شوي. هلا عم نفحص الستروبري، الفرايتي تبعه هي اسمها ليري. عم نفحص بريكس ليفل، يعني نسبة السكر بقلب الفروتس. هون طلع معنا 9.3 which is very good. جورج، أنا جاي اليوم أتعلم شيء جديد. فيلل منبهر، مصدوم، رمل صحراء، جلسوا الصحراء، زبطوا الصحراء، حدلوا الصحراء، عمروا الصحراء، زرعوا الصحراء. نعم، أكلنا من الصحراء 100%. امبرسيف. ميرسي على وقتك، على هالتيم عم بيشتغل على الاندفاع، على غنيتوها لميشن نيتشر، وفلينا بعتقد اليوم مع كل التشيكس انه عملنا كل شيء. اهلا وسهلا فيكم.